مع استمرار توالي حالات من عدم الاستقرار الجوي ببعض مناطق المملكة المغربية، فقد تم تسجيل كميات معتبرة من الأمطار خلال 24 ساعة الماضية في عدة مناطق. نبدأ بهذا المشهد متابعينا الكرام، والذي تم توثيقه من مدينة ورزازات جنوب شرق المملكة المغربية، حيث ساهمت حالة عدم الاستقرار الجوي والفروقات الحرارية النوعية المسجلة ما بين الطبقات الجوية السفلى والعليا وارتفاع درجات الحرارة في تشكل مجموعة من الخلايا الرعدية، والتي أعطت كميات مهمة من الأمطار في مدينة ورزازات كما تلاحظون متابعينا الكرام عبر هذه المشاهد. هذا وأدت الأمطار الرعدية الغزيرة متابعينا الكرام لحمولة واد ملوية. المشاهد تم توثيقها من نواحي ميدلت كما تلاحظون، ارتفاع منسوب المياه بواد ملوية في إقليم ميدلت.